النهارده موضوع حلقتنا عن تطبيق مميز جدا ومهم جدا، لازم يكون موجود على تليفون كل واحد بيربي كلاب. ليه التطبيق ده؟ لان التطبيق ده فيه كل حاجه انت ممكن تدور عليها. زي لو انت عايز تشتري لسه كلب هتلاقي فيه اعلانات لبيع الكلاب. طيب لو انت عايز تبيع كلب معاك هتقدر ان انت تنزل اعلان علشان تبيع الكلب اللي معاك. لو عايز كمان تعرف اماكن اكاديميات تدريب الكلاب وكمان الفنادق اللي بتستضيف الكلاب هتلاقيها كمان موجوده بعناوينها بالموقع بتاعها على البرنامج ده. البرنامج كمان فيه دردشه، لو حابب ان انت تستفسر عن اي شيء هيرد عليك خبراء في تربيه الكلاب وكمان دكاتره بيطريين هيردوا على جميع الاستفسارات بتاعتك. هسيب لك كمان روابط التحميل للاندرويد والايفون اسفل الفيديو في الوصف. طبعا انا موجود على البرنامج هرد على كل الاستفسارات ان شاء الله. علشان تضيف اعلان لازم تسجل على البرنامج، وطريقه التسجيل على البرنامج سهله جدا وبسيطه. هتختار كلمه تسجيل دخول ومنها هتختار كلمه سجل الان. هتلاقي صفحه البيانات اللي انت هتقدر من خلالها انك تملأ البيانات دي وتسجل على البرنامج، او عن طريق اختيار زر الفيسبوك. بعد ما سجلت على البرنامج تقدر بسهوله جدا انك تضيف اعلان عن طريق علامه ايديت اللي موجوده فوق. في عندك كمان في قائمة الخدمات أكتر من 500 خدمة موجودة على البرنامج، من ضمنها الدكاترة البيطريين ومحلات حيوانات وأكاديميات لتدريب الكلاب ومزارع وكمان أماكن فنادق لاستضافة الكلاب. وفي ميزة مهمة جدا موجودة في البرنامج اللي هي ميزة الدردشة، اللي تقدر من خلالها تتكلم مع كل مشترك البرنامج وكمان مع دكاترة بيطريين ومتخصصين في تربية الكلاب، هيردوا عليك وعلى استفساراتك من خلال البرنامج. لو حابب تعرف أقرب أماكن المحلات اللي حواليك الخاصة ببيع الكلاب أو حتى الأكاديميات هتختار زر حولي اللي موجود على الشمال أسفل الشاشة، ومن خلال الزر ده هيظهر لك خريطة جوجل ماب هتعرض لك موقع المحلات القريبة منك. يا ريت نشارك البرنامج مع كل أصدقائنا علشان تعمل فائدة على الجميع. لو حابب تتواصل معنا هسيب لك رابط الفيسبوك والإنستجرام أسفل الفيديو.